يا درب هنيئة انت. انتهاء الكلمة. صلوا على محمد وآل محمد. مع الشعار والقسم. ما حدا بيخاف، بس الروح غالية. عرفت كيف؟ الروح غالية، يعني مثلا لما بيطلع ضرب بدك تحيد حالك، بس صدقني من ابننا الصغير لابننا الكبير بإذن الله، بإذن واحد أحد، واقفين وقفة واحدة كلتنا. اللي بده نحن مستعدين كلنا، من ولادنا لأولاد ولادنا. وإذا بدك كيف نبكي على الفراق، نبكي على اللي بيروح شهيد. نحن هون لأنه هذه الأرض اندفع حقها دم غالي، بس زمان بالسابق كنا نشتري الأرض بمصاري، بس اليوم عم ندفع حقها صار. فتنكفي المصيرة ونكفي الدم اللي عم يندفع لازم نبقى هون، رح نضلنا هون لحتى آخر مرة.